بسم الله الرحمن الرحيم. يا رازق المقلين رب المشرقين ورب المغربين، يا خير المعطين رب المشرقين ورب المغربين، يا ولي المؤمنين رب المشرقين ورب المغربين، يا ذا القوة المتين رب المشرقين ورب المغربين، يا راحم المساكين رب المشرقين ورب المغربين، يا خير المسؤولين رب المشرقين ورب المغربين، يا دليل المتحيرين رب المشرقين ورب المغربين، يا غياث المستغيثين رب المشرقين ورب المغربين، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. حسبي الرب من المربوبين، حسبي الخالق من المخلوقين، حسبي الرازق من المرزوقين، حسبي الله رب العالمين، حسبي من هو حسبي، حسبي من لم يزل حسبي، حسبي من كان مذ كنت لم يزل حسبي، حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. ما شاء الله لا قوة إلا بالله، ما شاء الله لا ما شاء الناس، ما شاء الله وإن كره الناس، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. توكلت على الحي الذي لا يموت، والحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا. يا رازق المقلين، يا راحم المساكين، يا ولي المؤمنين، يا ذا القوة المتين، صل على محمد وأهل بيته وارزقني وعافني واكفني ما أهمني. ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك، وارزقنا وأنت خير الرازقين. فلله الحمد رب السماوات ورب الأرض رب العالمين، وله الكبرياء في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. اللهم إني أسألك يا لا إله إلا أنت بحق، لا إله إلا أنت أن ترحمني بلا إله إلا أنت. اللهم أنت الأول فلا شيء قبلك، وأنت الظاهر فلا شيء فوقك، وأنت الباطن فلا شيء دونك، وأنت الآخر فلا شيء بعدك. سبحان الغني الرحمن، يا واحد يا أحد يا مسبب الأسباب، يا عفو يا غفور يا مسبب الأسباب، يا نفاح يا مرتاح يا مسبب الأسباب. سبحان الغني الرحمن، يا تواب يا أواب يا مسبب الأسباب، يا نفاح يا مرتاح يا مسبب الأسباب، يا بصير يا ظهير يا مسبب الأسباب. سبحان الغني الرحمن،
يا قادر يا مقتدر يا مسبب الأسباب، يا كبير يا متكبر يا مسبب الأسباب، يا عالم يا حاكم يا مسبب الأسباب. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. لا إله إلا الله العليم الحليم. لا إله إلا الله رب العرش العظيم. لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض رب العرش الكريم. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم الرحمن الرحيم. بديع السماوات والأرض من جميع ظلمي وجرمي وإسرافي على نفسي وأتوب إليه. يا رازق المقلين يا راحم المساكين يا ولي المؤمنين يا ذا القوة المتين. صل على محمد وأهل بيته وارزقني وعافني واكفني ما أهمني. ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين. اللهم يا بارئ البريات وغافر الخطيات وعالم الخفيات المطلع على الضمائر والنيات، يا من أحاط بكل شيء علما ووسع كل شيء رحمة وقهر كل مخلوق عزة وحكما. اغفر لي ذنوبي واستر عيوبي وتجاوز عن سيئاتي إنك أنت الغفور الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. يا مفيد يا مدبر وهو على كل شيء قدير. يا منيع يا سميع وهو على كل شيء قدير. يا ظاهر يا باطن وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا هو الملك القدوس. لا إله إلا هو الملك القدوس. لا إله إلا هو الملك القدوس. يا معيد يا مبيد وهو على كل شيء قدير. يا بعيد يا قريب وهو على كل شيء قدير. يا حنان يا منان وهو على كل شيء قدير.
لا إله إلا هو الملك القدوس لا إله إلا هو الملك القدوس يا ودود يا محمود وهو على كل شيء قدير يا جبار يا متكبر وهو على كل شيء قدير يا مؤمن يا مهيمن وهو على كل شيء قدير رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير الحمد لله على كل نعمة وأستغفر الله من كل ذنب وأسأله من كل خير وأعوذ بالله من كل شر يا من يكفي من كل شيء ولا يكفي منه شيء اكفني ما أهمني مما أنا فيه شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط لا إله إلا هو العزيز الحكيم لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون يا خير مدعو ويا خير مسؤول ويا أوسع من أعطى ويا خير مرتجى ارزقني وأوسع علي من رزقك وسبب لي رزقا من قبلك إنك على كل شيء قدير بحق هذا القرآن وبحق من أرسلته به وبحق كل مؤمن مدحته فيه وبحقك عليهم فلا أحد أعرف بحقك منك اللهم إني أسألك بوجهك الكريم واسمك العظيم وعينك الماسية أن تصلي على محمد وآله وأن تقضي الدين وتوسع رزقي اللهم إني أسألك بقوتك وقدرتك وبعزتك وما أحاط به علمك أن تيسر لي من التجارة أوسعها رزقا وأعمها فضلا وخيرها عاقبا اللهم أنت الأول فلا شيء قبلك وأنت الظاهر فلا شيء فوقك وأنت الباطن فلا شيء دونك وأنت الآخر فلا شيء بعدك اللهم ارزقني من فضلك الواسع الحلال الطيب رزقا حلالا طيبا بلاغا للدنيا والآخرة يا رزاق يا باسط يا وهاب يا غني يا رزاق يا وهاب يا ذا الطول يا غني يا مغني يا رزاق يا حي يا قيوم يا رحمن يا رحيم يا بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام يا حنان يا منان يا غني يا مغني يا ودود يا ذا العرش المجيد يا فعالا لما يريد
أغنني بحلالك عن حرامك وبفضلك عمن سواك إنك على كل شيء قدير. يا حي يا قيوم يا حي لا يموت يا حي لا إله إلا أنت يا ذا الجلال والإكرام يا أرحم الراحمين. إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين. وضرب الله مثلا قرية كانت آمنة مطمئنة يأتيها رزقها رغدا من كل مكان فكفرت بأنعم الله فأذاقها الله لباس الجوع والخوف بما كانوا يصنعون. يا رازق المقلين ويا راحم المساكين ويا دليل المتحيرين ويا غياث المستغيثين ويا مالك يوم الدين وإياك نعبد وإياك نستعين. اللهم إني أسألك بوجهك الكريم واسمك العظيم وعينك الماسية أن تصلي على محمد وآله وأن تقضي الدين وتوسع رزقي. شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط لا إله إلا هو العزيز الحكيم. سبح لله ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. له ملك السماوات والأرض يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. اللهم إن كان رزقي في السماء فأنزله وإن كان في الأرض فأخرجه وإن كان بعيدا فقربه وإن كان قليلا فكثره وإن كان قريبا فيسره وبارك لنا فيه برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنك تكفلت برزقي ورزق كل دابة يا خير مدعو ويا خير من أعطى ويا خير من سئل ويا أفضل مرتجى افعل بي كذا وكذا. الحمد لله الذي جعل رزقي في يديه ولم يجعله في أيدي الناس. الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز. يا خير مدعو ويا خير مسؤول ويا أوسع من أعطى ويا خير مرتجى ارزقني وأوسع علي من رزقك وسبب لي رزقا من قبلك إنك على كل شيء قدير. ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء. اللهم اغفر لي وارحمني وعافني وارزقني. ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. ومن يتوكل على الله فهو حسبه. إن الله بالغ أمره قد جعل الله لكل شيء قدرا. اللهم إنا نسألك من فضلك ما يليق بفضلك كما يليق بفضلك وزيادة من فضلك بفضلك يا ذا الفضل ارزقني رزقا واسعا يا كريم.
اللهم إني أسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم اكفني بحلالك عن حرامك وأغنني بفضلك عمن سواك. اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. سبحان الغني الرحمن، يا واحد يا أحد يا مسبب الأسباب، يا عفو يا غفور يا مسبب الأسباب، يا نفاح يا مرتاح يا مسبب الأسباب. سبحان الغني الرحمن، يا تواب يا أواب يا مسبب الأسباب، يا نفاح يا مرتاح يا مسبب الأسباب، يا بصير يا ظهير يا مسبب الأسباب. سبحان الغني الرحمن، يا قادر يا مقتدر يا مسبب الأسباب، يا كبير يا متكبر يا مسبب الأسباب، يا عالم يا حاكم يا مسبب الأسباب. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. لا إله إلا الله العليم الحليم. لا إله إلا الله رب العرش العظيم. لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض رب العرش الكريم. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم الرحمن الرحيم. بديع السماوات والأرض من جميع ظلمي وجرمي وإسرافي على نفسي وأتوب إليه. يا رازق المقلين يا راحم المساكين يا ولي المؤمنين يا ذا القوة المتين. صل على محمد وأهل بيته وارزقني وعافني واكفني ما أهمني. ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين. اللهم يا بارئ البريات وغافر الخطيات وعالم الخفيات المطلع على الضمائر والنيات. يا من أحاط بكل شيء علما ووسع كل شيء رحمة وقهر كل مخلوق عزة وحكما. اغفر لي ذنوبي واستر عيوبي وتجاوز عن سيئاتي إنك أنت الغفور الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم
إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. يا رجائي يا منائي يا دوائي يا شفائي يا كفائي كفي يحيي يا غفور يا غفور اغفر لي خطيئتي يوم يبعثون. يا الله يا الله يا الله يا رحمن يا رحمن يا رحمن يا رحيم يا رحيم يا رحيم يا غفور يا غفور يا غفور يا كريم يا كريم يا كريم. وصلى الله على خير خلقه ونور عرشه محمد وآله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. بحق ياسين والقرآن الحكيم وبحق طه والقرآن العظيم. يا من يقدر على هوائج السائلين يا من يعلم ما في الضمير يا منفسا عن المكرومين يا مفرجا عن المغمومين يا راحم الشيخ الكبير يا رازق الطفل الصغير يا من لا يحتاج إلى التفسير صل على محمد وآل محمد وافعل بي. يا وهاب يا وهاب يا وهاب يا رزاق يا رزاق يا رزاق. لا إله إلا الله ولا حول ولا قوة إلا بالله. لا إله إلا الله ولا حول ولا قوة إلا بالله. لا إله إلا الله إلها واحدا ونحن له مسلمون. لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه مخلصين له الدين ولو كره المشركون. لا إله إلا الله ربنا ورب آبائنا الأولين. لا إله إلا الله وحده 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 أنجز وعده ونصر عبده وأعز جوده وهزم الأحزاب وحده. فله الملك وله الحمد يحيي ويميت ويميت ويحيي وهو حي لا يموت. بيده الخير وهو على كل شيء قدير. لا حول ولا قوة إلا بالله. توكلت على الحي الذي لا يموت. والحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا. ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. ومن يتوكل على الله فهو حسبه. إن الله بالغ أمره قد جعل الله لكل شيء قدرا. يا ذا الذي كان قبل كل شيء ثم خلق كل شيء ثم يبقى ويفنى كل شيء. يا ذا الذي ليس كمثله شيء
ويا ذا الذي ليس في السماوات العلى ولا في الأرضين السفلى ولا فوقهن ولا تحتهن ولا بينهن إله يعبد غيره، لك الحمد حمدا لا يقضي على إحصائه إلا أنت. وصل على محمد وآل محمد صلاة لا يقضي على إحصائها إلا أنت. اللهم لك الحمد لا إله إلا أنت ولك الحمد إلهي لا أحد إلا أنت ولك الحمد إلهي لا خالق إلا أنت ولك الحمد إلهي لا رازق إلا أنت ولك الحمد إلهي لا سلطان إلا أنت ولك الحمد إلهي لا برهان إلا أنت ولك الحمد إلهي لا جبار إلا أنت ولك الحمد إلهي لا قهار إلا أنت ولك الحمد إلهي لا ناصر إلا أنت ولك الحمد. اللهم لا تشمت أعدائي بدائي واجعل القرآن العظيم شفائي ودوائي، فأنا العليل وأنت ثقتي ورجائي، فاجعل يا إلهي حسن ظني بك شفائي من دائي. اللهم إني أعوذ بعزتك وجلالك من شتات الأمر ومن مس الضر ومن ضيق الصدر ومن عذاب القبر ومن حلول الفقر ومن تقلب الدهر ومن العسر بعد اليسر ومن العقوق بعد البر، وامنن علي بدوام العافية والستر. اللهم يا لطيف يا عليم يا خبير الطف بي فيما جرت به المقادير. يا مفيد يا مدبر وهو على كل شيء قدير. يا منيع يا سميع وهو على كل شيء قدير. يا ظاهر يا باطن وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا هو الملك القدوس، لا إله إلا هو الملك القدوس، لا إله إلا هو الملك القدوس. يا معيد يا مبيد وهو على كل شيء قدير. يا بعيد يا قريب وهو على كل شيء قدير. يا حنان يا منان وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا هو الملك القدوس، لا إله إلا هو الملك القدوس. يا ودود يا محمود وهو على كل شيء قدير. يا جبار يا متكبر وهو على كل شيء قدير. يا مؤمن يا مهيمن وهو على كل شيء قدير. رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير. رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير. الحمد لله على كل نعمة، وأستغفر الله من كل ذنب،
وأسأله من كل خير وأعوذ بالله من كل شر. يا من يكفي من كل شيء ولا يكفي منه شيء، اكفني ما أهمني مما أنا فيه. شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط، لا إله إلا هو العزيز الحكيم. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. يا خير مدعو ويا خير مسؤول ويا أوسع من أعطى ويا خير مرتجى، ارزقني وأوسع علي من رزقك وسبب لي رزقا من قبلك، إنك على كل شيء قدير. بحق هذا القرآن وبحق من أرسلته به وبحق كل مؤمن مدحته فيه وبحقك عليهم، فلا أحد أعرف بحقك منك. اللهم إني أسألك بوجهك الكريم واسمك العظيم وعينك الماسية أن تصلي على محمد وآله وأن تقضي الدين وتوسع رزقي. اللهم إني أسألك بقوتك وقدرتك وبعزتك وما أحاط به علمك أن تيسر لي من التجارة أوسعها رزقا وأعمها فضلا وخيرها عاقبة. اللهم أنت الأول فلا شيء قبلك، وأنت الظاهر فلا شيء فوقك، وأنت الباطن فلا شيء دونك، وأنت الآخر فلا شيء بعدك. يا الله يا رحمن يا رحيم يا ملك يا قدوس، يا سلام يا مؤمن يا مهيمن يا عزيز يا جبار يا متكبر يا خالق يا بارئ يا مصور، يا غفار يا قهار يا وهاب يا رزاق يا فتاح، يا عليم يا قابض يا باسط يا خافض، يا رافع يا معز يا مذل يا سميع يا بصير، يا حكم يا عدل يا لطيف يا خبير يا حليم، يا عظيم يا غفور يا شكور يا علي يا كبير. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأدخلني برحمتك في عبادك الصالحين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. أستغفر الله ربي وأتوب إليه، إن ربي قريب مجيب. أستغفر الله ربي وأتوب إليه، إن ربي رحيم ودود. أستغفر الله ربي وأتوب إليه،
إنه كان غفارا. اللهم اغفر لي إنك أرحم الراحمين. رب إني عملت سوءا وظلمت نفسي فاغفر لي إنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم الحليم العظيم الكريم الغفار للذنب العظيم وأتوب إليه. أستغفر الله إن الله كان غفورا رحيما. بسم الله ما شاء الله لا يسوق الخير إلا الله. بسم الله ما شاء الله لا يصرف السوء إلا الله. بسم الله ما شاء الله كان ما كان من نعمة فمن الله. بسم الله ما شاء الله لا حول ولا قوة إلا بالله. يا حي يا قيوم يا الله ما شاء الله. يا حي يا قيوم يا الله سبحان الله. يا حي يا قيوم يا الله هو الله. يا حي يا قيوم يا الله أنت الله. يا حي يا قيوم يا الله الحمد لله. يا الله هو الله يا الله. سبحان القائم الدائم سبحان الحي القيوم سبحان الحي الذي لا يموت. سبحان الله العظيم وبحمده سبوح قدوس رب الملائكة والروح. سبحان العلي الأعلى سبحانه وتعالى. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم الرحمن الرحيم ذو الجلال والإكرام وأسأله أن يتوب علي توبة عبد ذليل خاضع فقير بائس مسكين مستكين مستجير لا يملك لنفسه نفعا ولا ضرا ولا موتا ولا حياة ولا نشورا. اللهم يا سميع الدعوات يا مقيل العثرات يا قاضي الحاجات يا كاشف الكربات يا رفيع الدرجات ويا غافر الزلات اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات. اللهم ارحمني فأنت خير الراحمين وارزقني فأنت خير الرازقين واغفر لي فأنت خير الغافرين وانصرني فأنت خير الناصرين. اللهم أنت الأول فليس قبلك شيء وأنت الآخر فليس بعدك شيء وأنت الظاهر فليس فوقك شيء وأنت الباطن فليس دونك شيء. اقض عنا الدين وأغننا من الفقر. يا الله يا رحمن سبحان ذي الملك والملكوت. يا رحيم يا كريم سبحان ذي الملك والملكوت.
يا غفار يا قهار سبحان ذي الملك والملكوت يا غني يا مغني سبحان ذي الملك والملكوت يا خالق يا بارئ سبحان ذي الملك والملكوت يا حافظ يا حفيظ سبحان ذي الملك والملكوت يا ذارئ يا بارئ سبحان ذي الملك والملكوت يا فتاح يا مرتاح سبحان ذي الملك والملكوت يا خبير يا بصير سبحان ذي الملك والملكوت يا معبود يا موجود سبحان ذي الملك والملكوت رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط لا إله إلا هو العزيز الحكيم هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون يا رحمن الدنيا والآخرة ورحيمهما تعطي منهما ما تشاء وتمنع منهما ما تشاء صل على محمد وآل محمد اقض عني ديني يا كريم ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين اللهم إني أستودعك ما قرأت وما حفظت وما تعلمت فاردده لي إلي عند حاجتي إليه إنك على كل شيء قدير وحسبنا الله ونعم الوكيل اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا